السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ غاية الحمد لله. شو غادي نعطيكم وصفه تاع بركوكس مع السكريه d'origine، من الاصل مع السكري. انا راني معاكم جديدة هنا في اليوتيوب، غادي نعطيكم الطريقة وغادي نعطيكم كل المراحل اللي غادي نمر بها. هنا راني نقطع في الخضرة، قطعت البصل ودرت الدجاج اللي قلاه ينقلاه مليح، وبركوكس هذا وتذوقوه ما تامنوش عقلكم. نزيدو طماطيس نقطعوها تاني كيما هاك، كيما نديرو الحريره، ونديرو غير طروفه طروفه، نديرو شوية زيت ونخلو نقلو مليح مليح. من نقلو مليح رانا هذاك الكوكوط راهي تنقله في الخضرة، رانا نقو في الزروديه. هو يبغي الزروديه بزاف، يبغي البصل والطوماطيس وكثروا الزروديه والثوم، maximum ديروا حبه، خاطش هو بنته في الثوم باش يعطيك بنه زينة. ونخلو les épices، نديرو فلا حمراء، نديرو السكنجبير، نديرو الحرور في الكحل كما يقولوا، ونديرو الملح، ونديرو الا عندكم Maggi Go باش يجي البنه. كاين اللي يدير جامبو، كاين يدير Maggi Go، انت ولا انتي والذوق تاعك واش تبغي. هادو هما. ومن نكملو كاع هادو les épices نسقو. دوك نبدا نسقي وندير شوية تاع راس الحانوت تانيك باش يطلق البنه، شوية طماطيس تاع القوطي تانيك. هادو هما المراحل اللي نفوتو بيهم. تجي واحد البنه تاع بركوكس والله العظيم تاع النافسات، والله هكا يكون البرد، يكون هكا كيما دروك في المشتى اللي قلنا. ونزيدو نديرو الحمص، لا عندكم كاين اللي يديروه في les compresses، كاين اللي ما عندهاش ديرها هكا في sachet. ماذا بيك ديري الحمص، ولا عندك شوية فول تاني ديري فول. كاين اللي انتي ولا الذوق تاعك، كاين اللي تبغي ديري جلبان وديريهم في sachet باش مين تطحني ولا تصفي ما تنغبنيش. تقلعي ديك ال sachet تاع الحمص تكون ملمومه، تكوني دايرها في compresse، وكاين اللي يديرها في الفينة يخيطها يديرها كي ال sachet، وديري باش مين تطيب الخضرة تقلعيها هذيك facilement ما تغبنك ما والو. ونديرو تاني قضبه تاع قزبر. شوفي المرقه كي تجي la couleur عندك كي تجي شابه، تجي شابه بزاف علامة، يا واحد الريحة ما تامنيش عقلك. وانا نبغي ندير تاني انا دروك الطاجين كوكوطه تاعي تاع البركوكس طافي كيجي ريحته راهي تهبل. دروك مادام البركوكس راه يطيب والمرقه راهي طيب راهي يطبخ، انا دروك راني ندير عملية القلي، راني نقلي في السميد. هذا ليش السميد راني نقلي فيه؟ ما عرفتوش نقول لكم شواله. normalement نخليهم لكم في les commentaires تقولوا لي عليه راني ندير في السميد، بصح ما خليها لكمش، خليها لكم في قلبكم. السميد تعرفوا هذا شو راني باغية ندير؟ التعمير، التعمير مع السكري. هذا التعمير عندنا، شوفي ديما تدخلش الدار ما تاكلش في البركوكس وفي الطعام التعمير ما تقوليش كاع بلي مع السكريه. هي التعمير نقول لكم الطرق تاعه. نقلو السميد bien bien، ومور السميد نجو نديرو شوية معدنوس، نرابو شوية بصل، ونديرو شوية تاني كفته، نديرو يبغي البيض هو ça dépend شحال تدخل لك، 3 حبات 4، لاخاطش هو دروك هذاك التعمير يجي هاك جاري. من يجي جاري نديروه في sachet، ونديرو في sachet. انا كل تبغي باش ديري في الكاشير ماذا بيك ديري في sachet. انايا ندير في sachet تاع خطرات تاع سباغيتي باش يجي هكا طويل، بها باش من تقطعي طرفيه كي الكاشير. و les épices نديرو الملح، حرار، فلا حمراء، تانيك سكنجبير، هادو هو دواه. ونخلطو كلشي مع بعض، نخلطو كلشي، هنفتو تانيك البصل. يا تجي واحد التعمية تحسبي روحك راكي تاكلي في الكاشير، يا واحد البنه فيه. كل طرف مغرف تاكليها بالبركوكس، تاكلي الطرف تاع نديروها كتر قال نافسات، نديروها في راس العام الجديد ان شاء الله يدخل علينا، déjà رانا في ابواب تاوعه، يدخل علينا بالصحة والستر ان شاء الله علينا وعلى الجميع المسلمين يا ربي. وخلطوا bien bien كيما هاك، كيما راني نخلط، نخلطو مليح مليح هاكا. ومن نخلطوه دروك نديروه في sachet ونتقبوه. من نتقبوه داك السميد يشد. شوفي اخي راني غادي ندير، وماذا بكم تدعموني ب commentaire، ب j'aime. وهذه القناة جديدة راني معاكم، ان شاء الله ما نكون في الحسن الظن تاعكم باذن الله. ندير لكم وصفات، انا كنت ندير وصفات بصح دروك غادي نديرها في اليوتيوب باش نورو لولادنا الجيل هذا اللي راه طالع دروك، ماشي كيما الجيل القديم. الجيل اللي راه طالع كان البنيات كانوا يقروا، كاين اللي تخدم، كاين اللي ما تعرفش. سبحان الله، ما كاش اللي زاد معلم في ذا الوقت كاع. الدنيا كي قال لك اللي بلسانه ما يتلف. راني دايرة فيديو قدامي وراني نفوت نتبع، شوف جميع الطرق كيما هاك. هذه الدرسه تاني راني ندير فيها، الدرسه تجي بنينه. هي الدرسه ندير فيها المعدنوس، ندير شوية قزبر، تبغي الثوم، ونقلع شوية مرقه من البركوكس تاعي. ايوا نخدم ديك الدرسه نطحنها تجيني مليحة لامه. ونطحن، راني نطحن في البركوكس حواليك، نطحناها bien bien حتى يولي كي الحريره، باش نقدر. كاين ما تبغيش دوك الحدحات وتبغيها شوية خفيف، تقدري تصفية في كسكاس يهود غير داك ال bouillon تاعه. هذه الدرسه تاني راني طحنتها، وها ولا البركوكس تاكلوه ان شاء الله بالصحة والستر. وكي قال لكم اللي عجب لكم هذا البركوكس دعمونا ب commentaire، وغادي نعطيكم غير جديد. هذه قناة نعطيكم الجديد ونعطيكم القديم. كي قال لك هند مكاش كيما هند القديم. وشكرا.